حنا نعانوا من مشكل الحقرة، وشوفوا وراس بابا ما تخلوناش نطلعوا. والله العظيم حق ربي غندير بومبا في تاع الرياضة هذيك واش يسموها direction، والروراوه ومالك وكاع يدير. شوف حنا ما حنتزوجوا ما والو، نتبعوا غير الحراش برك. هي بنتنا، هي مرتنا، هي يمانا، ورانا نديرو قنبلة كاع في les stades. والله حنا ولاد la montagne حنايا قاعدة. وشوفوا وبلغوا واحذروا، راكم تسمعوا فيه en général. بلغوا يو الموت، الموت جاية، ما كاش avenir كاع، ما كاش. بابا يبيع السلق هكا. هيا OK و s'il vous plaît خلونا نطلعوا من فضلكم.